بونجور، مرحبا بكم معنا في لاشين دي تكنولوجي. معكم هند حجار. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا البوطون افيشي اي كومون رامبلير ان كومبو بوكس اللي في لايف بي تنسميوه ان دروب داون ليفت. فقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا ودعمونا بلاك باش تشجعوني ويكونوا بزاف ديال لي توتو ان شاء الله. Alors, normalement, فاش نكريو un nouveau projet d'une application web فكيتافيشي لي بهاد الشكل هذا. par défaut تعطيني لا باج ديفولت ديال l'extension ASPX وتيكون par défaut مدخلني في الكود سورس ديالها. alors انا هنا شنو درت؟ كريت واحد لا كلاس سميتها adio. Premièrement, déclarer namespace le system.data.sql client et system.data. Ensuite, درت واحد la déclaration globale ديال كاع les objets SQL اللي غادي نحتاجهم et la déclaration ديال la méthode connecter et la méthode déconnecter pour ouvrir et fermer la connexion. يعني comme ça, à chaque fois qu'on crée une nouvelle page, c'est pas la peine باش نعاود هاد les déclarations كاملهم. Il suffit une instancer un objet من la classe addion quand نعيط à chaque fois نحتاج un objet. ça marche. فهنا بالنسبه للناس اللي هما متبعيني وتبعوا معايا لا بلاي ليست كامله ديال لاديو فاش غادي يشوفوا هاد لا بارتي غادي يفرحوا بزاف باسكو غادي يبان لهم لو ميم كود و سي فري راه لو ميم كود. يعني ما كايناش واحد لا ديفيرونس كبيره ما بين لي زابليكاسيون ويندوز و لي زابليكاسيون ويب. يعني كاينين شي حاجات اللي هما خفاف فغادي نشوفوهم انصامبل ان شاء الله. Alors, حنا هنا غادي نخدمو على la table produit. Chaque produit عنده une référence, destination, quantité, ID catégorie et prix. بالنسبة ل ID catégorie هي كلي étrangère ديال la table catégorie. Donc إلا رجعنا voilà, donc il بغيت انايا ندخل لو كود بيهاند ديال هاد لا باج هادي فتنجي لهنا تتكون هاد لونكلي باغ اكزامبل كوم سا تنحلها وتمشي ندخل default aspx.cs سي بون. دونك انا عاود ديكلاريت SQL client ensuite namespace system.data خاصها تكون point virgule et ensuite j'ai instancié un objet de la classe adio ديالي. دونك غادي نرجع لا باج default في لا بارتي ديفان خاصني نصايب لو فورمولا. alors il agit directement بديت تنغليسي في le contrôle اللي غادي نخدم بهم راه سي بون مي او نيفو ديال لافيشاج ما غاديش يتافيشي الفورمولا بقات يعني غيبان كونترول داخل واحد خارج يعني ما تكونش لورغانيزاسيون مقاده باش يكون عندي ان فورمولا بيان اورغانيزي. فهنا تنستعمل une table ça marche. donc الى لاحظتوا هنا في هاد لا باغ ما طلعش عندي لا تابل دونك خاصني نكليكي هنايا عاد ابري تدفاتني هاد لا تابل هادي. دونك هنا تنستعمل une table et comme ça le formulaire ديالي تيتافيشا لي مقاد. دونك نمشي ندير table insert table. دونك هنا تعطيوني شحال من رو بغيت يكون عندي وشحال من كولون بيسكو انا عندي ريفيرونس ديفينيسيون كونتيتي كاتيجوري اي بري يعني عندي 5 ديال لي ساتريفيس كيفي خاص يكون عندي 5 ديال لي لين بلس لين غتكون فيها بوطون افيشي اي لين غتكون فيها جريد فيو. دونك ولاو عندي 7 ديال لي رو اي 2 كولون. فوالا تانسيراو لي. مانتونون تنانسيري لي كونترول اللي بغيت. انا غتكون عندي ليبل ensuite غتكون عندي text box غادي نديرها في لا دوزيام كولون ديال لا بروميير لين. فوالا غادي نمشي نقلب على text box لو فوالا وغادي نحطو في لا دوزيام كولون هنايا سي بون. غادي نجي دابا لابيل غادي نبدل لو تكست ديالها باغ اكزامبل غادي نكتب فيه ريفيرونس وبالنسبه لو تكست بوكس في النيم ديالو غادي نكتب txt ref comme ça. alors هنا في les applications Windows تيكون عندنا النيم alors que في l'ASP تيكون عندنا l'ID et ainsi de suite حتى كنكمل. alors هنا غادي نوقف لا فيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. دونك فوالا كملت من لو فورمولا. بالنسبه لا كاتيجوري هنا استعملنا ان كونترول دروب داون ليست باسكو هو اللي تيمثل الكومبو بوكس ça marche. وبالنسبه هنايا استعملنا جريد فيو باسكو في لاي اس بي ما عندناش داتا جريد فيو عندنا جريد فيو و فريمون الجريد فيو في لاي اس بي شويه معقده مي ما تخافوش ان شاء الله غادي نوريكم كاع لي ساستيس ديالها. بالنسبه للفورما ديالها يعني باش تبدلو تديروا كليك دروا اوتو فورمو تختاروا الديزاين اللي بغيتو ça marche. par exemple انا غادي نختار غير كلاسيك بلي هذا par exemple je fais ok c'est bon. maintenant غادي ندخل الكود بيهاند ديال لا باج اللي هو هذا. اول حاجه خاصني نعمر الدروب داون ليست مارش. دونك انا استعملت واحد لا بروسيدور جو فا دو كوبي كولي اي بالنسبه للكود غادي نشرحو لكم. دونك هنا شنو درت واحد لا بروسيدور سميتها رامبلير كومبو حليت لا كونيكسيون. alors la première différence اللي كاينه سي كو في لي زابليكاسيون ويندوز لا كونيكسيون تنحلها مره واحده في اللود وتنسدها في البوطون كيتي. باغ كونطخ في لا اس بي خاص اشاك فوا يكون عندكم ان ايفينمون تحلوا فيه لا كونيكسيون وتسدوها
باسكو دابا الا ما دحلتش مثلا الا ما فديتش لا كونيكسيون هنا و اكزيكوتيت غيعطيني ان بروبليم. دونك ديما تحلوا لا كونيكسيون تفدوها ابري فاش تكملوا. سي بون. دونك انا استعملت ان داتا ادابتور. دونك درت فيه لا روكيت سيليكت اتوال فريم كاتيجوري. دونك انا تيجيب لي كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل كاتيجوري. انsuite كرييت اون تابل سميتها كات في الداتا سيت وشارجيتها بلي انفورماسيون اللي عندي في داتا ادابتور اللي هما ريزولتا ديال هاد لا روكيت هادي. انsuite شديت هاد لا تابل كات اللي عندي في الداتا سيت وافيكتيتها كوم داتا سورت لهاد دروب داون ليست هذا. بالنسبه هنا الداتا تكست فيلد فهي كتمثل ليا الديسبلاي ممبر، يعني شنو غيكون عندي مافيشي في هذاك لو دروب داون ليست غيكون افيشي لي لو نوم ديال لا كاتيجوري. باي كونتر داتا فاليو فيلد اللي هي الفاليو ممبر غتكون عندي فيها لاي دي دو كاتيجوري، يعني هذاك لوتيليزاتور في الديسبلاي في بلوتو في الدروب داون ليست راه غادي يكون عنده لو نوم كاتيجوري هو اللي تيشوف فيه، ولكن انا في لو كود بيهاند راه تنخدم بلاي دي ديال لا كاتيجوري، يعني هو اللي تيكون انregistré au niveau ديال هاد لا تابل برودوي. سي بيان. ensuite هنا درت دروب داون ليست بوين داتا بايند، يعني هنا تندير لها داتا بايند يعني بور لا ريجينيري، يعني بحال تندير ان ريفريش اي اونفان تنفد لا كونيكسيون ديالي. ça marche. يعني هنا الاختلاف اللي كاين هو في لاشين دو كونيكسيون اللي شرحتها لكم. وبالنسبه في لي ابليكاسيون ويندوز هنا كتكون عندنا ديسبلاي ممبر و الفاليو ممبر. باغ كونطخ في الاي اس بي تنستعملوا الداتا تكست فيلد و الداتا الفاليو فيلد. دونك هذا هي لا بروسيدور الاولى باش نقدر نعمر ان دروب داون ليست. يعني ديما فاش يكون عندكم دروب داون ليست هذا هو لو كود ديالو، يعني ما تدخلوا حتى شي حاجه. ça marche. يعني كتبدل غير لا طاوله على حسب نتوما فاش خدامين. سي بون. maintenant غادي نمشي نعمر الجريد فيو، يعني خاصني نعمر الجريد فيو. دونك فوالا لو كود ديالها. جو فير دو كوبي كولي حتى هو درتو في اون بروسيدور. دونك غادي نجي تحت من هادي وغادي ندير لها كوبي. دونك هنا درت واحد لا بروسيدور سميتها رومبلير جريد. انsuite حليت لا كونيكسيون اي فوالا سديتها في لا فان. هنايا تنتيستي على الداتا تابل ديالي واش نيل ولا لا. دونك هذه حتى الاخر ونشرحها لكم. بالنسبه هنايا في لا كوموند ندير سيليكت اتوال فروم برودوي، يعني تنجيب كاع لي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل برودوي. ensuite تن افيكتيها الداتا ريدر، يعني تنشد هذوك لي انفورماسيون تنحطهم في ان داتا ريدر اي ensuite تنعاود نحولهم لان داتا تابل. سي بون. يعني هاد لي انفورماسيون دابا ما بقاوش عندي في ان داتا ريدر مي ولاو عندي في ان داتا تابل. اي اونفان تنشد هذيك داتا تابل و تنافيكتيها كوم اون داتا سورس الجريد فيو. اي انsuite الجريد فيو تندير لها ان داتا بايند يعني بور لا ريجينيري c'est-à-dire ان ريفريش و تنفد هذاك لو دي ار باش ما يبقاش ليا ان بروبليم. اي اونفان تنفد لا كونيكسيون ديالي. دونك هادشي كامل كنا تنستخدمو في لي زابليكاسيون ويندوز سي لو ميم تنستخدمو دابا في لي زابليكاسيون ويب. وهنايا تنتيستي على الداتا تابل ديالي تنقول ليه الا كان ديفيرون دو ستاجير عامره دير ليها ان كلير باش ما يبقاش لي ان بروبليم، يعني باش الا مشيت حتى هاد لا بروسيدور عاود تعيط ليها ابري تحيد ليا هذاك الشيء اللي كان و ابري تعاود تافيشي لي من جديد. هنايا هاد جريد فيو بوين داتا بايند خاصكم تستعملوها الا كان عندكم باغ اكزومبل ليست ولا كان عندكم مثلا جريد فيو ولا كان عندكم ان كومبو بوكس يعني دروب داون ليست. ديما ديروا فيه هاد الداتا بايند هادي باسكو الا ما درتوهاش راه ما غاديش يخدم لكم الكود، يعني الكود راه صحيح ولكن هاد لا لين بالذات الا ما درتوهاش ما غاديش يخدم. دونك جيسبر دابا لو كود ديالي يكون واضح. maintenant خاصني هاد لي دو بروسيدور نعيط عليهم في اللود. دونك باش نعيط عليهم في اللود فوالا لو كود. دونك هو هذا جو فير دو كوبي كولي وغادي نجي لهنا وغادي نكولي تو سامبلومون. ثاني حليت لا شين دو كونيكسيون ديالي وعاود سديتها هنا. سي بون. دونك دابا ما عندكمش فاش تدوخو. هنا كنقول ليه if la page is not post back. هنا not post back باسكو عندي هنا هاد البوان ديكسكلاماسيون تنعيط على لا بروسيدور رومبلير جريد اي رومبلير كومبو. c'est-à-dire كنقول ليه هاد لا بروسيدور اللي هي رومبلير جريد و رومبلير كومبو امتى غتكون اكزيكوتي. غتاكزيكوتا فاش داك الالي و الروتور يكون اون سول فوا او مومون دو شارجمون د لا باج. يعني فاش نقول ليه ديك لا باج is not post back يعني داك الالي و الروتور يكون عندي غير اون سول فوا او مومون دو شارجمون د لا باج. فوالا شارجي ليا هادو، يعني كنعيط على هاد لي دو بروسيدور هادو باسكو الا مشيت حتى حيدت هاد لا كونديسيون هادي وكان عندي مثلا ان ايفينمون اللي تيدار فيه الروتور والالي فيغ لو سيرفر بحال داك البوطون ولا مثلا ان تريك كوم سا
اوتوماتيكمون انا ما دايرهش هاد لا كونديسيون هادو غيتعاودوا حتى هما يتيكزيكوتاو من جديد دونك انا بغيت هادو يتيكزيكوتاو غير او مومون دو شارجمون دو لا باج دونك سي بور سولا دخلتهم في هاد لا كونديسيون هادي سي بون donc maintenant je vais enregistrer et ensuite je vais exécuter pour voir قلنا مني تنبغي exécuter تنجي لهاد لا باج هادي و تندير كليك droit و تندير view in browser tout simplement c'est bon donc voilà هذا هو le formulaire ديالنا كيف كتلاحظوا ان في لا كاتيجوري voilà les informations sont affichées بهاد le drop down list et كيف كتلاحظوا هذه هي الجريد فيو ديالي les informations حتى هما affichées donc c'était ça notre cours aujourd'hui فدابا راكم فهمتوا l'idée كيفاش دايره الا كان عندكم un drop down list هذا هو le code اللي غادي تستعملوا دونك صالح لاي دروب داون ليست كيف ما عطاوكم وبالنسبه الا كان عندكم الرومبليساج ديال الجريديو راه اوسي هذا هو لو كود سامارش وديما هاد لا باج اف نوت بوست باك امتى تستخدموها الا بغيتو شي حاجه تافيشي لكم غير او مومون ديال ليكزيكسيون ماشي اشاك فوا ديروا شي تريتمون اللي كيكون فيه الالي والروتور يعاودوا تيكزيكوتاو لكم هادو باسكو هنا يقدروا يكريو لكم ان بروبليم دونك ديما هاد لا كونديسيون تنقولها ونعاودها باسكو راه بزاف كيدوخو فيها فاش كتبغيو ان تروك اللي تافيشا غير او نيفو د ليكزيكسيون ديال لا باج تدخلوا في هاد لا كونديسيون اف باج اف نوت بوست باك الوغ نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله ا بيانتو